سما ليه عم تنامي بكير صايرة؟ Hello تيم، انت هون؟ ايه طيب صغير، انت المفروض يكون عندك اداء افضل من الاداء المعتاد اللي بتعمله، يعني بدي شيك على تكبيسك. Okay، شو تغديتوا اليوم يا روحي؟ كيف كان يومكم؟ حلو، جميل، لطيف، فيه مشاكل ولا ما فيه مشاكل؟ يا روحي كيف كان يومكم؟ حلو، جميل، لطيف، فيه مشاكل ولا ما فيه مشاكل؟ مقلوبة. كيف عم تكتب برجليك؟ يعني انت عم بتجذبها انت؟ هاي bye bye، روح من هون. كل شيء عديت اللي غبتي. يلا يا عمري تكبيساتكم بلكي خلوه يرتفع ال live. أنا الصراحة ما في بالعادة بفتح بهالوقت، بس إنه لازم نفتح. ما بعرف ليه لوما. بالقاف قصبعتنا عم توجعنا. كل الأشواق اللي فيه. Bro انت من وين؟ ما لحقت تصير شتي، لسه الدنيا صيف. هلا هلا ابو حمد. شباب اشتركوا لي بالقلب، ولا اشتراك بالقلب لهلا ليه؟ شو السبب انه لهلا ما اشتركتوا بالقلوبة؟ والله وين انت؟ صح والله يا عمري بالإمارات نمت أنا، بس كنت مطفية التكييف ما بقى شغلته. الصراحة صحيت بردانة شوي، بس إنه يعني حسيت عادي. يعني ليكي ما فيني ألبس شتوي، رح يكون في شوب إذا لبست شتوي، عرفتي؟ بارا با بارا. رح يكون في شوب. لوما بدي أسألك سؤال، بتحسي إنه فيكن تعيشوا بجو الإمارات ولا لا؟ هلا جو الإمارات دائما مثل ما شايفين، يعني ما فيها الشتاء القارس، إذا كان في برد فهو برد عادي جدا، لا يعتبر برد متجمد وبدكن تلبسوا شتوي وتدفئة. فيكن تعيشوا ولا لا؟ ليه لا؟ بالعكس أنا بتعرفي شو سبب اختياري للاستقرار بالإمارات؟ هو الجو، لأني أنا بكره الشتوية كتير، ما فيني أتحمل البلد اللي فيها شتوية أبداً. فأنا هون الشيء اللي خلاني أرتاح إنه جو حلو على طول صيف، أنا بحب الصيف. وعشقي ومحبوبي انتي، لا قدري ومكتوبي انتي، وعشقي ومحبوبي انتي، ما تخافيش انا مش ناسيكي. الله الله يا bro، الله عليك، بحبكم كلياتكم. مش هعيش مع حب تاني تاني، ما تخافيش انا مش ناسيكي، ما تخافيش لو من يا لوما شيري لنا لوائل. شو هذا وائل اجالي يوم على ال live وبطل يجي؟